السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. نقوم بإذن الله تبارك وتعالى بشرح كتاب البحر الرائق في الزهد والرقائق للشيخ أحمد فريد حفظه الله تعالى، ونتكلم ابتداء فيه عن الإخلاص، لأنه لا يقبل العمل إلا إذا كان خالصا لله سبحانه وتعالى وابتغي به وجهه. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والإخلاص شرط في قبول العمل. قال الله تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الإمام الفضيل ابن عياض رحمه الله: هو أخلصه وأصوبه. قالوا: يا أبا علي، ما أخلصه وأصوبه؟ فقال: إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل. يعني العمل خالص لكنه مش صواب، مش صحيح، يعني مش صحيح، كيفيته مش صحيحة فلم يقبل. وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل، يعني واحدة دون الأخرى ما ينفعش، لازم يكون الاثنين مع بعض خالصا صوابا حتى يكون خالصا صوابا. والخالص أن يكون لله، أن يكون عملك لله سبحانه وتعالى، والصواب أن يكون على السنة. يبقى الخالص أن يكون لله، والصواب أن يكون على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى أنت بتعمل العمل خالص لله سبحانه وتعالى، وتبتغي بهذا العمل وجه الله سبحانه وتعالى، لا تبتغي به وجه الناس، ولا تبتغي به ذكر الناس، ولا تبتغي بعملك ثناء الناس عليك، ان هم يقولوا صح وكويس وبيعمل وبيسوي الكلام ده كله. لا، جدد النية واعقد النية على ان يكون عملك خالصا لله سبحانه وتعالى، وان يكون صوابا على نهج وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. فإسلام الوجه إسلام القصد والعمل لله. كون أن أنت تسلم وجهك لله يبقى إسلام القصد والعمل والإحسان، وفيه متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم لسنته. وقد قال تبارك وتعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وهي الأعمال التي كانت على غير السنة وأريد بها غير وجه الله سبحانه وتعالى. فشوف الإنسان يعمل الزمان الطويل يبتغي رضا الناس، لا يقبل الله عز وجل منه. وفي هذه الأيام المباركات طبعا الناس قد ذهبوا إلى الحج. جددوا نياتكم أن العمل لله سبحانه وتعالى. ليه بتكتب على بيتك الحاج فلان ابن فلان حج وزار بيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ ليه بتكتب كده؟ تبتغي رضا الناس أم أنك تبتغي رضا الله سبحانه وتعالى؟ الله لم يعلم أنك حججت بيته؟ هو ربنا مش عارف أن أنت رايح تحج؟ وأنت بتعرف الناس ليه؟ هو أنت ليه تكتب على بيتك الحاج فلان والمعتمر فلان اعتمر وزار وعمل وسوى؟ ليه بتكتب كده؟ عشان يقولوا لك يا حج. فهذا خطر عظيم. احذر سوء العاقبة، واحذر حبوط الأعمال، احذر أن يحبط عملك، فهذا خطر. قال بعض السلف: ما من فعلة وإن صغرت إلا ينشر لها ديوانان لما وكيف. أي عمل بتعمله ربنا سبحانه وتعالى هيسألك عن حاجتين في أي عمل عملته في حياتك كلها: لما أنت عملت كده ليه؟ وكيف فعلت ذلك؟ فهتقول له أنت يا رب أنا عملت كذا عشان كذا وعملته بالطريقة الفلانية. فإن كان خالصا صوابا كما ذكرنا فهيسألك ربنا لما؟ عشانك أنت يا رب. هو أنت كنت رايح تحج ليه يا عبدي؟ عشانك أنت يا رب. هو أنت كنت بتصلي ليه يا عبدي؟ عشانك أنت يا رب. هو أنت كنت بتزكي ليه يا ابني وتتصدق يا عبدي وتتصدق للناس في الخفاء والسر والعلن؟ عشان رضاك أنت يا رب.
هو أنت كنت بتجاهد في سبيل الله ليه؟ عشان إعلاء كلمتك يا رب. هو أنت كنت بتقرأ القرآن ليه؟ علشانك أنت يا رب. فهذا هو الإخلاص. الصواب: كيف فعلت ذلك؟ فعلته كما فعله نبيك. فلما ربنا يسألك أنت عملت كده ليه؟ ليك أنت يا رب. طب عملته إزاي؟ على سنة نبيك يا رب. عشان كده احنا بنقول يا أخوانا: اتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. كل ما تسمع أن في سنة كان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب عليها ويفعلها، اجري ورا السنة دي ولازم تعملها. ولا تخف من كلمة الرجعية، الكلمة الجديدة التي دخلت علينا في أن أتباع السنة رجعيين متخلفين، لسه عايشين في زمان العصر الحجري أو العصر الجاهلي. لا طبعا الكلام ده مش مظبوط. التحضر والرقي والحضارة في سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالأول: سؤال عن علة الفعل وباعثه وداعيه. هل هو حظ عاجل من حظوظ العامل وغرض من أغراض الدنيا في محبة المدح من الناس أو خوف ذمهم، أو استجلاب محبوب عاجل أو دفع مكروه عاجل، أم الباعث على الفعل القيام بحق العبودية؟ ما هو العمل له داعيان: يا إما من أجل الناس وابتغاء مرضات الناس، يا إما أنه هو في طلب المحبوب لتحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى، عشان أنت بس تكون عبد. ما أنت ليه بتروح الحج وتبقى مثلا بتلبس ملابس غالية جدا وتروح تلبس مثلا ملابس الإحرام؟ ليه بتعمل كده؟ ليه بتصلي وتحط وجهك على الأرض؟ ليه بتركع في صلاتك؟ ليه بتتذلل في الدعاء؟ عشان تقول لربنا: يا رب أنا عبد، أنا عبد ضعيف، لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شئت يا رب العالمين. فالقلوب بين أصبعين من أصابعك تقلبها كيف شئت ومتى شئت يا رب العالمين. فتسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتك مثلا، وأن يقيمك، يرزقك الاستقامة. فهذا هو طلب التودد إلى الرب سبحانه وتعالى لتحقيق العبودية وابتغاء الوسيلة إليه. عايز أنجو من النار، أنا أريد يا رب أن أنجو من نار جهنم، أريد يا رب أن أدخل الجنة. ومحل هذا السؤال أنه هل كان عليك أن تفعل هذا الفعل لمولاك أم فعلته لحظك وهواك؟ والثاني: سؤال عن متابعة النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك التعبد، أي هل كان ذلك العمل مما شرعته لك على لسان رسولي صلى الله عليه وسلم، أم كان عملا لم أشرعه ولم أرضه؟ هو أنت يا ابني كنت بتصلي زي ما النبي قال: صلوا كما رأيتموني أصلي، ولا كنت بتنقر بسرعة عشان تخلص، ولا كنت بتزعل زعل شديد جدا من اللي يطول شوية في الصلاة؟ يا عم أرحنا منها. والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب بسورة الأعراف، والنبي يصلي حتى تتفطر قدماه في قيام الليل، والنبي يصوم حتى يظنه لم يفطر. فهذه هي متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. يا جماعة احنا عايزين نصوم، طب النبي كان بيصوم ازاي؟ يا جماعة احنا عايزين نتسحر، النبي كان بيتسحر ازاي؟ عايزين نصلي، النبي كان بيصلي ازاي؟ طب النبي لما كان بيعود مريض كان بيعمل ايه؟ ونسأل عن كل حاجة كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها. فالأول سؤال عن الإخلاص، والثاني سؤال عن متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. فطريق التخلص من السؤال الأول أن تجرد الإخلاص لله سبحانه وتعالى، يكون لله بس مش لأي حد. وطريق التخلص من السؤال الثاني أن تحقق متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الموضوع يا جماعة مش صعب أن أنت تخلص. أنا دلوقتي رايح أساعد فلان، طب أسأل نفسي كده: هو أنت رايح تساعده ليه؟ عشان يشكرك ويثني عليك خير قدام الناس والكلام ده كله، ولا رايح تساعده عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى؟ لا، أرد على نفسي بسرعة كده وأقول: يا رب أنا رايح عشانك أنت، ابتغاء لوجهك. كذلك تحقيق المتابعة. يبقى احنا طلعنا من الدرس ده النهاردة بالإخلاص لله سبحانه وتعالى في أي عمل، وأن نتابع النبي صلى الله عليه وسلم في كل فعل كان يفعله صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.